سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. اليوم جبت لكم وصفه جديدة تاع العيد الكبير، الكباش اللي هما شوفوا شحال جو شابين راقيين. نقول لكم اللي ما يعيدش يجي يعيد معايا، وكل واحد يدي كبشو ويروح. voilà، اروحوا تشوفوا المقادير اللي هما ساهلين، في كل بيت كاين هذو المقادير. عندي 250 غرام تاع الزبدة، عندي زوج حبات بيض كاملين وحبه صفار البيض، عندي كاس سكر glacé، عندي 3 ولا زوج مغارف تاع المايزينا، عندي شوفوا شوية قرصة تاع la levure باش ما يخسروش في les moules. هذا مكان. ونطموها بالفارينه، نعودو نطمو غير بشوية حتى تطم لنا وتكون العجينة تاعنا كما راكم تشوفوا تكون هايلة. شوفوا ملساء، انا هذه اللي نعتمد عليها العجينة تاع الصابلي، تجي هايلة ما شاء الله. لهنايا ولا هنا نسيت ما قلت لكمش، راح لي فيديو درت لها زوج مغارف تاع زيت. هذا مكان. لهنا رانا نعمرو في les moules تاعنا. شوفوا les moules شحال صغار بزاف، هذو les moules شريتهم 2000 لواحد، تصيبوهم عند لوازم الحلويات. شوفوا قد ما نقول لكم صغار ما تصوروش شحال صغار بزاف، ما ترفد لكمش العجينة بزاف، غير شوية نديروها في les moules ونديرو نثقبوها كامل لداخل باش ما تنفخش. bon انا ما درتلهاش الخميره بزاف، ما تنفختش، بقات هي هي. هاو ليك transfert تاع الكبش هذا اللي جبته. لهنا نعمروه بشوكولا بيضاء ونخلوه ينشف في congélateur. لهنا الحشو تاعي اللي راح نديرو، درت la crème au beurre، هاي ديك اللي كنت خدمتها وريتها، راهي في الوصفة تاع اللي من قبل وريتها لكم. لهنا la crème au beurre نديرو لها مع الشوكولا مرجان، تعطينا واحد البنه هايلة. نخلطوها bien bien. même la crème au beurre تاعنا فيها الحلوى الترك، فيها الشونتيي، فيها العطر praliné، فيها كلش. اللي تحب تروح الوصفة تشوف la vidéo اللي راني حطيته من قبل تاع سنيكز. voilà، نزيدو لها زوج مغارف تاع noix de coco ونعاودو نخلطو كامل مليح. دوكا les fonds de tarte تاعنا راح نعمروهم وما يرفدوناش بزاف، غير شوية ماشي حاجة. نعمرو زوج جوايه كما قلت لكم، بنينه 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 بزاف الحشو هذه. ودرناها عمرناها ودرنا لها حبه تاع الجوز. انا اخترت درت لها حبه جوز، واللي عندها المكسرات اي مكسرات ديرو، واللي ما عندهاش تكتفي غير ب la crème هذه parce que فيها كلش. لهنايا وانا لهنا كي عمرتهم كي بقات لي غير شوية، عاود زدت لها شوية كراميل خلطتها معاها مع هذيك la crème au beurre. لهنايا كي عمرتهم جيت نطليهم، شوفوا كيفاش راني نطلي فيهم. لهنا noix de coco في طبسي واحد اخر باش ما توسخوش الطبسي تاعكم، درتو في طبسي واحد اخر وراني نرش عليه noix de coco باش يعطينا هذاك الشكل تاع الصوف تاع الكبش. voilà، وهاوليك الراس اللي خدمته، شوفوا كيفاش جا ما شاء الله، كبش وهو كبش ينطق. voilà، انا دوك نكمل كامل هذو وهم اللي كنوري لكم transfert كي نشفوا كيفاش ولاو. هاولي كيتنحاو بكل سهولة، تقلبوا ال moule يتنحاو. voilà، ما يتخسر لكم ما والو. هاوليك النهاية تاعو كيفاش جات ما شاء الله. الكباش هذو راهم في الزريبه تاعهم، شوفوا جاو حلوة ما شاء الله راقية. تحبوا ديروها في les caissettes ولا تحبوا تقدموها هكا في السلة. Voilà، نقول لكم صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، بقاو على خير.